عسلامة يا معشر المرج. اليوم حبيت نحكي لكم على فئة أخرى من المجتمع مرجتني، أكيد مرجت برشا جماعة منكم. الفئة هذه يا سيدك جماعة القورية اللي دوب تدخل ل profil و تعرضك ال photo de couverture بتاعه فيها طفلة، العين زرقاء، الشعر اصفر، الشفايف حمر، الشيعة برا، ويكتب لك الجملة الشهيرة بتاعه: قلبي الصغير لا يتحمل. بسم الله عليك وعلى قلبك. لا وما يكفيش وهذا يزيد يمرجنا في الجروبات بتصور الألمانية والروسية ويكتب عليها من فوق: هذه المخلوقات لا تقارن بالثعلب التونسية. نحب نسألك، شفت روحك في المراية قبل تهبط تتصور؟ بالك تسخاب روحك براد بيت ولا ما في باليش، ولا تسخاب كوني هي باش تخلي ولاد بلادها وتخزر لك انت يا ضبع يا وجه المقلة يا ترموس. لا وشوف ال logique متاع السهلوب التونسي، في الصباح يهبط لك تصاور القورية، في الليل يبدا يلحس المنجية وياخذ قرض باش يعرس بثعلب تونسية. حاول تفهم عاد انت ما تصونك كان بنت بلادك. مع تحياتي الموناليزا. Bye bye.